قابل توبة آدم يوم عاشوراء يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه.